السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بأحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم غنشارك معكم واحد الجولة في السوق الأسبوعي في بروكسل في la gare du Midi. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وما تنساوش تشجعوني ب les likes، واللي مازال ما اشترك يشترك في القناة باش يوصلكم كل جديد. فكيف ما كتشاهدوا، ففي الاول بديت معكم هكا تصويرات باش تشوفوا يعني شنو كاين في la vidéo. من بعد كاينين بزاف ديال الحويجات، وكنتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا كل شيء، و ما تنساوش تابوناو باش يبقى يدخلكم كل جديد. فغنبدا نصور معكم، ديما غنبقى نصور معكم الجديد اللي كاين لا في السوق الاسبوعي ولا حتى في les magasins وحتى في اكسيون. غنبداو نسجلوا بزاف ديال الفيديوهات ان شاء الله، وكنتمنى تشجعوني باش القناة ديالنا تطلع. فكيف ما كتشاهدوا، فهنا صورت لكم les ensembles اللي خارجين هذا العام هذا. الصراحة كاينين بزاف باردين وزوينين. وهنايا فكنتمنى تقبلوا عليا على التصوير، حيت كان السوق عامر بزاف اليوم، كانوا الناس بزاف، جاني شوية صعيب، ولكن واخا هكاك قلت ما غنستسلمش، اليوم غنصور لكم. صراحة كان داكشي ديال الخضرة وداكشي كان رخيص بزاف مقارنة مع l'abattoir. الصراحة الثمن هنا رخيص ديال الفواكه وحتى الخضار. فانا غير درت تدويره هكا خفيفة، صورت لكم داكشي اللي كاين هنا. فكان هذا كيبيع العطريه زوينة بزاف، عنده بزاف ديال الشكيلات، وحتى بالنسبة للاعشاب وداكشي كلشي عندهم هنايا اللي محتاج شي حاجة. فهنا كيف ما كتشاهدوا فانا كنصور لكم كلشي. هذا حتى هو كيبيع البريوات وكلشي والبسطيلات، وحتى بالنسبة للحلويات كيف ما كتشاهدوا كاينين بزاف ديال الشكيلات، والزيتون المغربي اللي لا يعلى عليه، الصراحة المذاق ديالو واعر. وحتى هادو كيبيعوا هنايا هادوك الوسايد وداكشي ديال les ors وكلشي. المهم اي حاجة احتاجيتوها كتلقاوها هنايا، عنده داكشي واعر كيف ما كتشاهدوا. حتى الثمن منخفض بزاف على اكسيو، حتى على المواكس الاخرين. وهناك فكيف ما كتشاهدوا فهادو كاملين الثمن ديالهم غير 10 اورو بالنسبة للناس اللي مهتمين. هذا كيبيع العبايات ب10 اورو، فيهم بزاف ديال الشكيلات، غير هما غالبا les tailles كيكونوا taille standard، قليل فين كتلقاي les tailles. وهنايا كيف ما كتشاهدوا فكاينين حتى بالنسبة للصبابط وداكشي. المهم باش ما كنبغيش نهز الناس عليها، شي مرات كنهبط الكاميرا للارض، وشي مرات كنهزو شي وحدين، سمحوا لينا حيت ما كتجيش يعني بدون قصد. واصلا كيف قلت لكم مع السوق عامر كتعياي ضروري ما كتهزي شي حد هكا، ولكن كنحاولوا ما نهزوش بزاف وصافي. هنا فكيف ما كتشاهدوا كاينين les ensembles حتى هنايا، وكاينين اللبيسات كلها وشنو كيبغي. الصراحة دارجين بزاف دوك اللوينات بزاف، كاينين حتى لوميعنات ديال الكوزينة و les produits ديال ال nettoyage، العسل. حتى هذا كيبيع القوقاو واعر، كيحمرو تما صراحة غير الريحة ديالو كتحمق، كيكون باقي عاد سخون وكيتقداو من عنده الناس تبارك الله. وكيف ما كتشاهدوا فحتى هنايا كيبيعوا العطريه وداكشي ديال الاعشاب المنسمه. المهم اي حاجة ديال الاعشاب كتكون عندهم. وهنايا الورود لعشاق الورود بحالي، مرحبا بكم تقداو الورود. صراحة الورود باثمنه منخفضة على المواجز، كيكون الثمن ديما في السوق ناقص شوية. وهنا البخور والعطور لعشاق البخور. وكيف ما كتشاهدوا فهنايا الورد تبارك الله ما شاء الله على من كل لون، وكيكون الثمن كيف قلت لكم مناسب بالنسبة للناس اللي مهتمين. صراحة غير سمحوا لي على التصوير حيت كانوا كيجمعوا، ما كانش انا مشيت مع ديك الوحدة وعليها كيكون صافي، كيكون السوق بداو كيجمعوا. كيف ما كتشاهدوا انا حمقني هذا اللي فيه اللوينات، كيعجبوني هادو، دايرين ليهم غير 10 اورو، عكس البلايص الاخرين كيديروا ليهم 15 20 اورو، فهنا غير 10. كاينين حتى هادو بالاحمر دايرين ليهم غير 5 اورو. كيف ما كتشاهدوا فهادو كاملين ب5 اورو بالنسبة للناس اللي مهتمين. غالبا النساء اللي كيعجبهم الورد بزاف. هنا هذا كيبيع الكسيوات كيف ما كتشاهدوا، فكاينين بزاف ديال الاشكال ديال الكسيوات ديال البنيتات، عنده داكشي كلشي ما كيتعلق بالبنيتات. حتى هذا كيبيع les produits واعرين وباثمنه جد جد مناسبة، اورو 2 اورو. الصراحة الاثمنه ديالهم واعرة، وحتى les produits qualité ديالهم واعرة. هذا حتى هو كيبيع l'ensemble، فيهم بزاف ديال الشكيلات كيف ما كتلاحظوا، ولكن المشكلة ملي كترجعي مرة اخرى كتلقايش اللوينات وما كتلقايش، كتلقاي طيروهم صراحة، عليهم الاقبال بزاف كيف ما كتلاحظوا. وهنايا les produits، هذا التتمة الفيديو ديال les produits حيت كنت صورت شوية وزدت كملت. وهنايا حتى هذا كلشي ب1.50 اورو، كاينين حويجات عاوتاني ديال 2 اورو بوحدهم كيف ما كتلاحظوا، كاع داكشي اللي كيتعلق بالكوزينه بال nettoyage. هذا حتى هو عنده الزيوت والبخور حتى هو، وهادو الصبيبطات. هادشي كان غير حدا الباب، كنت غاده ودوزت معايا الكاميرا، وكنتمنى تقبلوا عليا في التصوير هذا. الصراحة كان شوية زربان وحتى السوق كانوا كيجمعوا والناس كانوا بزاف، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساونيش ب les likes، غير شجعوني، فمن هنا لقدام ان شاء الله غيكونوا فيديوهات زوينين، غيكونوا جولات، غيكون بزاف ديال الحويجات. غنقد معكم السوشي المرة الجاية ان شاء الله، حيت كانت واحد المتتبعه ديالي طلباتو مني. ان شاء الله الفيديو القادم غنوجدو لك اختي، ما تكوني غير على خاطرك. وهنا حويجات غير ديال 1 اورو كيف ما كتلاحظوا، وهادشي كلشي ديال 6 اورو ديال الباكستانيين حتى هما. وكان هنا الثوب، حتى هذا كيبيع الثوب زوين بزاف، ديما كنلقاو عنده الناس عامر تبارك الله، كيبيع ما شاء الله كيف ما كتلاحظوا. فالصراحه جاب اللوينات زوينين، والثوب حتى هو la qualité ديالو واعرة، كاع الناس اللي كتقدى كتشكرو ديما. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش بالتشجيعات ديالكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه.